السلام عليكم، معكم منتظر من قناة مونت. آسف ما بحط الانترو الحين، بقول حاجة بعدين ننتقل لأني ما صورتها في المقطع، الحين قاعد أصورها بعد المقطع. بسوي بث وقت نزول المقطع حاليا بعد 5 دقائق، يمكن بعد دقائق بسوي بث. قناتي في تويتش تحت في الوصف. روح سوي فولو وتابعني، وبس خليكم مع الانترو بعدين المقطع. أدري صاير عفسة إني صورت المقطع بعدين سويت المقدمة، سالفة. نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما، لا تنقضي. اليوم بسوي شرح كيف تخلي صوت الكمبيوتر في الهايلايت أو أي ما تستخدم فيه زي كده. في البداية تفتح جوجل وتكتب ذي الكلمة، بعدين تسوي بحث، تروح لأول حاجة، بعدين يطلع لك هذه الصفحة. انتبهوا في مواقع يمكن مو الأصلية فما علينا. تضغط داونلود وينزل عندك. بعد ما ينزل تحطه في سطح المكتب، تضغط رايت كليك، بعدين اكسترا هي، تضغط يس تو ال، وبعدين يتحمل البرنامج. طبعا أنا محملنه فما يحتاج. يعني الحين بشرح واجهة البرنامج. في البداية تروح عند ستور هذه اللي هنا كل الأصوات، يمديك تجربها قبل ما تشتريها. في الماوس ستاند باك، طبعا هذه الأصوات حقت الماوس زي كده أو كده أو كده. طبعا هذه للطقطقة، وهذه بعد بس دي حلوة. هنا الشكل اللي تنحط هنا، هذه مو مهمة، خليها على جنب. طبعا كيف تشتري الحين هذه الأصوات؟ طبعا أنا مشتري هذا وذا، والباقي هنا في صوت مجاني وفي أصوات مجانية بعد بس خايسة. هذا يمكن حلو، بس هذا المجاني والبقية تشتريهم. كيف تشتريهم؟ عندك طريقتين. الطريقة الأولى تروح تشتري بالباي بال أو دي العملة ما أدري وش هي. تشتري وتروح للستور تشتري. في الطريقة الثانية تروح عند بروفايل هنا، بعدين يطلع لك هذه قائمة في تحديات تسويها. يعطوك مثلا هنا يقول لك اضغط 1000 مرة في الكيبورد وبدا الصوت، يعني تضغط 1000 مرة زي كذا، 1000 مرة. طبعا أنا مسوي 200,000. بتقول إنه صعبة أو كذا، بس ادخل نزل صوت آخر شي وقعد العب إذا مزعجة بالنسبة لك، أو إذا مو مزعجة خليها. ويستوي 200,000. طبعا في ناس واجد موصلين مليون. في ليدر بورد، في لاست ويك اللي هو الأسبوع اللي راح، شوف هذا مليون. كل أسبوع يسوي تحديات، اللي يجيب المركز الأول يعطوه 1000 هذه كيكاب عشان تشتري فيها ستور، عشان تشتري فيها قصدي الكيبورد ساوند باك. المهم نرجع للبروفايل. هنا يقول لك التحدي سوي 1000 ضغطة، يعطيك أتوقع 500 أو 100، وفي هنا 10,000، 100,000، 500,000 بسويه حاليا. طبعا هذه التحديات للضغط، انك تضغطها وكذا. وفي تحديات انك تدخل الديسكورد وكذا. طبعا كيف تدخل الديسكورد حقهم؟ تروح للهوم، تضغط على علامة ديسكورد وتدخل. احنا ما علينا. وفي سيرفر ديسكورد في ليفلات، مثلا هذا الليفل 3، ليفل 5، ليفل 10. وهنا الليدر بورد. هنا الليدر بورد اذا جبت مراكز مثلا يقول لك جيب توب 100 ويعطوك 25، وجيب هنا توب 100 وبس. هذه يسويها زي ما انا حاطنها. وهنا يمديك تحط توقف الصوت وما توقفه. وفي هنا اذا تنبى الصوت يجي، يعني اسمع الحين الصوت، اذا انت لابس سماعة بتفهم الصوت يجي، يعني مو محيطي زين. يعني اذا تنبى تخليه محيطي ازيد، شوف كل ما اتجهت بالكيبورد يمين يطلع الصوت من الجهة اليمين، كل ما اتجهت بالكيبورد يسار مثلا كذا يطلع الصوت من جهة اليسار. عندك تعلي الصوت هنا، تنقصه حتى من هنا وبس. طبعا اول ما تدخل يقول لك سوي تسجيل دخول. امتى سوي حساب جديد؟ طريقة عادية. في نهاية هذا المقطع لا تنسى تحط لايك وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. واذا حاب تعرف كيف تسوي الماوس زي كذا، او انك تخلي هذا شفاف وفي النص، شوف المقاطع اللي بتطلع لك الحين. وبس، مع السلامة. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء.